احنا جينا على إرث من 55 سنة. يعني أنا لازلت بصر أن مسيرتك يمكن ما كانت سهلة. لما يكلفك مسؤول وصلت معاهم لنقطة اتفاق أو التقاء. وبعد 5 سنين من الآن ما حتشوفي 90%. ما حتقدر تشتغل. أريحنا ومريحنا. ولكن أنا إذا بتشوف موسم الطايف بقول إنه هو ممتاز. لابد أن تنظري إلى الأمور في المملكة العربية السعودية بشكل أوسع وأشمل. شفت وفهمت وعرفت. احنا لا نزال في أول الطريق. وشنو هو الطريق؟ صانع القرار لما حطني في المجال هذا يتوقع مني أني أقوم بالشيء طريقة عن طريقة تفرق. احنا ما جينا على مستوى صفر. وما في نجاح كامل والنتيجة هي اللي تحكم. شنو شفت وشنو فهمت وشنو عرفت؟ أنا أتحمل مسؤولية. شلون تكون أقرب؟ أنا أسلوبي في العمل أنه في شلون ما تنفهم خطأ، وهذه أعترف لك أنه خطأ غير مقصود. شلون ما تهدم شيء تبغيه يكبر. اتخذ القرار وانتهينا منه، ما في رجعة. وشلون تجمع منصب بقوة بشخصية ولا نبي لك بسياسة. الخطأ وارد بحزم بقرار أبدا. الجميع يتهم أنه بدون ما تتعب. لا، ما هو صعب. كلها أسئلة بنعرف إجاباتها مع بعض. قلت لكم قبل موسم الطايف انتهى، بس كلامنا فيه بعد، وبين تفكير وتحليل للي راح موسم الرياض قرب. ولأن هذه أول لقاء أقدر أتكلم فيه براحتي مع سمو الأمير بندر في أشياء أبغي أعرفها وأظن أنتوا بعد. 26 فبراير 2018 تاريخ مو هدى تقول، ولكن الشارع الرياضي يقول أن تاريخ غير ملامح رياضة الفروسية في المملكة. مرت 3 سنوات تقريباً. ودي أعرف وين وصلت لأهدافك وأجندتك في هذه الرياضة. التاريخ هذا قصدك يعني كأس السعودية؟ لا، التاريخ اللي أنت توليت في هاي المنصب ما تتذكره. يعني في البداية أرحب فيك وأهلا وسهلا فيكم ومتابعينك في نادي سباقات الخيل في المملكة العربية السعودية في ميدان الملك خالد بالحوية بالطايف. الجواب على سؤالك، أنا تشرفت بتكليف من مقام مولاي خادم الحرمين الشريفين بالانضمام إلى الكادر الموجود في الديوان الملكي كمستشار، وهو تكريم لي أنا شخصياً وفي نفس الوقت شيء أعتز فيه مدى الحياة. كانت ولا تزال تجربة بالنسبة لي محورية في حياتي، غيرت اتجاه حياتي بالكامل.
وحقيقة فوق هذا كله يكفيني الشرف بس أنه اختيار القيادة بمقام مولاي خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده أني أنضم لزملائي اللي موجودين في الديوان حاليا. تجربة غريبة بعيد عن خلفيتك، يمكن ما أعرف، بس هل شيء كنت تتوقعه؟ لا والله أبدا، ولا أنا حقيقة جاني اتصال هذيك الليلة برغبة سيدي خادم الحرمين الشريفين، وطبعا رغبة سيدي خادم الحرمين الشريفين تنفذ بلا شك. بعدها عاد اللي صار شرح انه ما هو المطلوب وما الى ذلك، ولا خلفيتي ما هي في المجال الحكومي ابدا. انا دراستي الجامعيه في مجال الحاسب الآلي، وفي الدراسات العليا كانت في القانون الدولي، فبعيدة عن يمكن المجال السياسي. فودي أعرف أول ما توليت هاي المنصب شنو كان أول شيء تشوفه قدام عيونك؟ جواب هالسؤال كان بالنسبة لي مهم، هو اللي بيخلينا نعرف وصلت ولا ما وصلت. والله أولا يعني لما تروح الإحساس بالتشريف تأمل أنه ما تستطيع أن تقدمه يرقى إلى تطلعات القيادة، فلهم تطلعات ولهم توقعات من كل اللي منضمين إلى القطاع العام، وهاجس أعتقد أي إنسان أنه يرقى إلى هذه التطلعات ويقوم بلو جزء من الواجب المناط له. فهذا كان همي الأكبر والوحيد حقيقة، أنه أستطيع أن أقدم على الأقل شيء يرقى إلى تطلعاتهم واستراتيجيتهم وتوجههم في أي مجال. أعرف أن الخطة التطويرية قدمت من أفكارك، كنت تتوقع أن هي تلاقي هاي القبول؟ أي إنسان يكلف بمهمة في البداية لازم يسمع ما هي التوجيهات. فمن البداية كانت هناك توجيهات خطوط عريضة، بس مفادها وملخصها أنه لابد أن تكون حركة سباقات الخيل في المملكة العربية السعودية في طليعة دول العالم. هذا ملخص ما دار، وهذه التوجيهات اللي جتني. فكان مطلوب أنه نرفع للمقام الكريم ما هي الخطوات التي لابد أن يقام بها، جدول زمني تقريبي، وبعدها إيش بنحتاج إحنا لتنفيذها. بس أحب أنوه، لما جيت أنا وزملائي في نادي سباقات الخيل إحنا ما جينا على مستوى صفر، إحنا جينا على إرث له 55 سنة قبل من العمل والمجهود وبنى تحتية بما فيها المكان اللي احنا فيه اليوم، الميدان اللي يستضيف أكبر وأغلى كأس في العالم، كأس السعودية. هذه كلها أشياء بذلوا فيها اللي قبلنا مجهود ملحوظ، وكلنا نتشرف بما قاموا به، لا سيما مؤسس حركة سباقات الخيل في المملكة العربية السعودية المغفور له بإذن الله الملك عبد الله بن عبد العزيز، وكل من أوكل إليهم هذه المهام. فمجهود جبار عبر أكثر من 50 سنة. الأرض كان موجود والأساس كان موجود، لكن أنا أجزم أن لما سموك مسكت الوضع ما كان سهل، والدليل على ذلك التغييرات الجذرية اللي شفناها. أنا أعرف إيش كثر مجتمع الخيل صعب، وأعرف إيش كثر تقبل التغيير صعب، وإيش كثر أنك تقلب الطاولة أصعب. أبي أعرف هذه المراحل اللي مريت فيها شلون كانت؟ في الحقيقة ما فيها قلب طاولة، هي استمرارية استمرارية لتوجه قائم. بس حقيقة يعني الجواب على السؤال هذا لابد أن تنظري إلى الأمور في المملكة العربية السعودية بشكل أوسع وأشمل. عشان كذا أنا قلت لك الأرض كان موجود. نعم، لا يستطيع أحد أن ينكر بصرف النظر عن وجهة نظرك، لا يمكن تنكر أنه في ال4 سنوات الماضية أو ال5 سنوات الماضية في المملكة العربية السعودية حدث تغيير ونقلة بالضبط الجميع يلمسها. بالضبط. على المستوى السياسي،
على المستوى الاقتصادي، على المستوى الاجتماعي، وأيضا في مجالنا إحنا في مجال الرياضة. فاللي صار في سباقات الخيل وفي مجال الفروسية بشكل عام هو جزء بسيط من كم هائل من العمل والتغيير. وأقول لك أنه النتائج ما حدث في السنوات الماضية مو بس حتحسين بها اليوم، حتحسين فيها في 20 سنة القادمة. يعني الأعمال والتأسيس والتغييرات اللي بتصير اليوم هي تهيئة لمرحلة ولجيل له جيلي ويمكن جيلك أنت. أنا ما حنحكي عن عمرك، بس يعني الأجيال الجاية هذه كلها هي اللي حتنعم بكل المجهود وكل الصعوبات اللي يواجهونها الرواد حقيقة اليوم. وأسميهم رواد، هم فريق سلمان بن عبد العزيز ومحمد بن سلمان، هذول فريقهم. يعني جو إلى الساحة وأحدثوا هزة بالضبط على كل المستويات. فإحنا مالنا والمجالات الأخرى في من يتكلم عنها ويوضحها، لكن في مجالنا الرياضي بشكل عام ومجال الفروسية بشكل خاص شملها هذا التغيير، شملها هذا التوجه، ونعيشها اليوم، وإحنا لا نزال في أول الطريق. أول الطريق، ولكن يعني أنا لازلت بصر أن مسيرتك يمكن ما كانت سهلة. قدرت تمسك العصا من النص، ولا عشان نشوف اللي قاعدين نشوفه اليوم اضطريت أن أنت تمسكها من جانب واحد؟ لما يكلفك مسؤول أو رئيسك المباشر بالقيام بأي عمل، أول شيء لابد أن تتأكد، حتى لو بتقوم بأعمال تغييرية للأفضل أو تطويرية، بس ما يكون على حساب انحدار في المستقبل القريب المنظور. فما يصير أجي على شيء قائم وبعذر أنه أبغى أطور، أنه أنزل المستوى ولا أهز الساحة على ما يقولوا، ولا أغير على اللاعبين الأساسيين في المجال هذا للأسوأ، لأنه علي مسؤولية ورؤسائي المباشرين حيحاسبوني عليها. فهذا يتطلب بطء بعض الأحيان في بعض القرارات والتغييرات، واستعجال في قرارات أخرى. يعني الحين مسكت العصا من النص ولا من جانب واحد؟ ما تمسكه من المكان اللي تحتاج تمسكه منه. في أشياء لابد أن تدفع فيها، وفي أشياء لابد أن تعطي الآخر مجال للتعامل مع واقع جديد، والخطأ وارد. هو المهم أنه من ناحيتي أني أحيط نفسي بأفضل الكوادر البشرية اللي أستطيع استقطابها، لأنه أنا ما هو تخصصي هذا المجال. صح. فلا بد أن يكونوا الناس اللي أعتمد عليهم في هذا المجال بالمستوى المطلوب، وهذا اللي أقدر أسويه. يعني في أشياء ندفع بها بسرعة، وفي أشياء ببطء، وحنرتكب أخطاء، وارتكبنا أخطاء، لكن المهم لما ترتكب خطأ، وهذا ترى تعلمته في الماضي 3-4 سنوات الماضية. أنت تشوفي حتى على القطاع الأشمل في أشياء تغير توجه الدولة. ما أبغى أدخل في تفاصيل، ولكن هذا المهم، أنه إذا في شيء له آثار سلبية أكثر من إيجابية غيره يا أخي، ما فيها شيء. 100%. يصير أعرف شنو أكثر شيء كان صعب عليك تغييره؟ شو في الحقيقة الجميع تجاوب معي إيجابيا، وأقولها لازم كان في شيء واحد شوي صعب. ما هو شيء واحد. أشياء أنا كنت أحتاج أسمع جواب واحد واضح وصريح، ولما قلت لكم شفت وعرفت، أعرف أن الانتقادات كانت موجودة، والمشوار ما كان قصير. هي بيئة بأكملها. أنت لما تأخذي مين اللي بيشتغلوا معنا في البيئة، طبعا في الناس اللي في النادي نفسه. يعني أول ناس لازم يقتنعوا بالتوجه الجديد هم الناس اللي أنا بتكل عليهم لتنفيذ الموضوع هذا، ولا نزال نعمل في هذا المجال. في عندك الإدارة، في عندك اللجان الفنية،
ف يعني اول ناس لازم اقنعهم هم زملائي في العمل، هذول لازم يكونوا مقتنعين. ففيهم من يقتنع، فيهم من لا يقتنع، فيهم من استطيع انه انتقل انا وياه والجميع الى المستوى الاخر المطلوب هنا، وفي ناس تجد انه مع اهتمامه ومع حرصه ومع امنيته انه يرى الشيء اطيب، بس له تفكير وله توجه وله خلفيه وله قناعات حتعطلك. فمن الافضل ان تشوف له مكان اخر. وله تقليل في مثل هالاشخاص. فاول ناس احتجت انه يعني اقنعهم هم زملائي اللي في العمل. بعدين في عندك اللي في الوسط، في عندك مدربين، في عندك الملاك، والملاك هم الاساس لانه هم الداعمين في هذا المجال. وبعدين عندك طبعا كل الخيال، السياس، اللي بيشتغلوا في نقل الخيل، اللي بيشتغلوا في الاعلاف، يعني هي مجالات واسعه. وصلت معاهم لنقطة اتفاق أو التقاء؟ ولا لا زلت تحاول؟ أنا أحس إنه في مجمل الأشياء اللي بنطرحها في قبول، في ملاحظات، ومهم نسمع الملاحظات، لأنه الكل عنده وجهة نظر. وأنا أؤمن إيمان تام إنه لا يجب أن تقول للآخر اصمت، لا، لازم تسمع منه. قد لا تتفق معه، بس حتى لو يمكن لو في 1% من طرحه واقعي أو تستطيع أنك تستخدمه أو يسهم في تغيير الناحية الجميع، إذن واجب عليك كمسؤول، لأنه أنا يعني على عاتقي مسؤولية معينة، وصانع القرار لما حطني في المجال هذا يتوقع مني أني أقوم بالشيء بطريقة إيجابية، وأنه ما أحيد أي جهة كانت. فلا بد أن نسمع من الجميع، تتفق ما تتفق، تطبق ما تطبق، هذا موضوع آخر. يعني هذه أنا أتحمل مسؤوليتها. ذكرت الجانب الإداري، وصلت للي تبغيه من ناحية كوادر تعمل؟ لا، ولا 10%، ولا 10%. أنا أكد لك اللي في مجال سباقات الخيل اليوم بعد 5 سنين من الآن ما حتشوفي 90%، ما حتشوفي 90%. هذا صعب. لا، ما هو صعب. يأزمك هاي الموضوع حاليا؟ لا أبداً. أولاً زي ما قلت لك، الناس اللي تقدري تشتغلي معهم حتشتغلي معهم، اللي ما حتقدري تشتغلي معهم أريح لهم وأريح لهم. صح. الطاقم الصح هو اللي يخليك تقدر تاخذ الخطوة الثانية الصح. ولكن لا تستطيع أن تحدث هذا التغيير في الناس وتيجي تغيرهم 100% وتعمل ربكة، وكل ما بني عبر 50 سنة ماضية تأخذ لك 3-4 سنوات في دوامة. ما يصير. يعني أنا حاسب على الموضوع هذا. فالتغيير لابد أن يكون للأفضل. ولما تنتقلي بأي شيء للعالمية تحتاج لها كوادر معينة، وعندنا طاقات هنا في المملكة العربية السعودية حتشوفينها وحتظهر في مجال الفروسية، لكن في مجالات لازم نستعين بالغير وحيجونك. صح. على طاري الطاقم الصح والخطوات الصح، موسم الطايف، أعتقد الكل انبهر هالسنة بموسم الطايف. في ظل هذا القدوم من فورس وأيضا شعاع الراحة أصبحت مع بداية 400 متر الأخيرة. هل تعود كريمان أم تواصل شعاع الراحة؟ لما أنت تنقل الشيء من وإلى الكل يلاحظ، ولكن أنا إذا بتشوف موسم الطايف بقول إنه هو مجرد خطوة حق 10 خطوات بتيجي قدام. صحح لي إذا أنا غلطانة. ما في شك، بس أعطيك خلفية. ترى سباقات الخيل بدأت أصلا من الطايف من قبل 60 سنة أو 70 سنة. كان يحضرها الملك عبد العزيز، وكانت أولها في نفس بطن مدينة الطائف الآن. يعني فأساس سباقات الخيل كان هنا عشان الجو، وكانوا الناس يجون في الصيف. على أي حال، وكانت دائما الطائف تلعب دور مهم. لما تطور حركة سباقات الخيل، وطبعا الرياض تحولت إلى دولة بحد ذاتها.
طبعا سباقات الخيل تقدمت في الرياض، ولكن الطائف كانت دائما مهمة لأنه بتعطينا موسم 8 شهور بدل ما يكون عندي موسم 4 ولا 5 شهور. صح. صحيح كان في إهمال للميدان هنا، يعني كل اللي بنشوفه المكان اللي موجود هنا والمجلس اللي احنا فيه هنا الله يرحم من كان مجلس هذا، على فكرة كان مجلس الملك عبد الله يسكنه الجنة، هذا مجلس اللي كان يجلس فيه في وقت سباقات الخيل، وتحول الآن إلى نادي للملاك والمدربين. بس على أي حال يعني إذا لي ملاحظة أنه ما استمر الاهتمام في السباقات في الطائف، واعتقد السبب انه كان النظره انه الرياض هي الموسم الاساسي، ولكن بناء على التوجيه اللي انا حصلت عليه، وانه نقل المملكه العربيه السعوديه الى مصاف الدول المتقدمه في سباقات الخيل، ومن المجموعه الثالثه الى المجموعه الاولى لازم يكون عندي موسم على الاقل 8 إلى 9 شهور. صح. ما اقدر يكون عندي موسم 8 ولا يكون عندي صناعه سباقات خيل الا اذا كان عندي موسم 8 إلى 9 شهور. عشان يكون عندي موسم 8 إلى 9 شهور احتاج الطائف. ولهذا الطائف اعتقد انه هو وكثير من الناس الى الان، يعني انا حاكي المدربين انهم قاعدين بيهيئون للرياضه وبيرتبون، في بعض خيلهم ما جابوها حتى السنه هذه. هنا ما في استيعاب لاهميه ربط الموسم هذا، وحتشوفي الموسم القادم الطائف حيستمر الى شهر اكتوبر الموسم في الطائف، والرياض حيتاخر الى اخر اكتوبر ولا ربما بدايه نوفمبر، لانه حتى يعني في اكتوبر الجو لا يزال ما هو افضل ما يمكن في الرياض، ممكن تدرب فيه لكن تقيم فيه سباقات تضطر تتاخر في الليل، ويعني يفضلوا يكونوا هنا بدل ما يكونوا هناك. انا ليش قلت لك كذي؟ لان الطائف محطه ممتازه حق كل الخليج. هذه النقطة الأخرى، يعني أنا في الحقيقة اعتذرت لكثير من الإخوة في الإمارات وفي البحرين. إيه إحنا مكان جدا ممتاز بالنسبة لنا. في الكويت، في عمان، كثير منهم في قطر، وأنا أخذت توجيه من سمو ولي العهد بفتح كل مواسم سباقات الخيل في المملكة العربية السعودية للمستوى العالمي، يعني اللي يبغى يجي من أي مكان في العالم يا أهلا وسهلا. وهذا حيضيف وحيزيد من أهمية هذا النشاط هنا في المملكة العربية السعودية، وحيجعل من صناعة سباقات الخيل صناعة أكثر قوة وتوسع وفيها منفعة لنا هنا في المملكة العربية السعودية. فالطائف ما في شك أنه لابد أن تهيأ لاستيعاب الطلب ذاته، يعني أنا أقول لك الطلب على الطائف أكثر من الرياض. إيه عاد هاي متى بيصير؟ الموسم القادم إن شاء الله بحول الله، الموسم القادم الطائف. طاقة استيعابية ابتداء من الموسم القادم؟ إذا الله سهل وأراد إن شاء الله، وصارت الأمور مثل ما أأمل أن تسير، لأنه أنا عندي توجيه من سمو ولي العهد أنه أبدأ أهيئ الطائف لهذا الشخص، وحتشوفي الطائف أعتقد أنا بعد 5 سنوات من الآن إلى 10 سنوات الطائف حيكون ملتقى الشرق الأوسط كله. إيه أتوقع. في سباقات الخيل حيكون ملتقاهم هنا في الطائف إن شاء الله. إذا بنتكلم عن موسم الطائف، شوف أنا والله ما ودي أفتح ذي الموضوع، بس أعتقد إنه لازم. قرار الليزكس ممكن الأغلب حاليا تجاوز الموضوع، لكن للي للحين ما تجاوز الموضوع وحق ميادين المناطق ما أعرف إذا بيتم أيضا تطبيق هاي القرار لهم أو لا. أعتقد في هاي المرحلة الوقت اللي لازم يسمعون فيه من سموك. شوفي لما عشان ننتقل للمجموعة الأولى في العالم في أشياء لابد نطبقها داخليا. احنا في صدد الآن في الوقت اللي احنا فيه الآن في ناس بيجتمعوا لتقييم الدول وإعادة تقييمهم. صح. ففي قرارات كان مجبرين احنا ناخذها بشكل سريع، مثل ما تفضلتي في ناس تجاوزوها فانتهى الموضوع. عدد كبير تجاوزها. الكل تجاوزها لأنه ما له خيار إلا أن يتجاوزها. لما ما يكون لك خيار إلا أن تفعل الشيء هذا فتفعل وخلاص تجاوزناه. بس أنا خليني أحكي بشكل أشمل، وأيضا أعترف بأخطاء عندنا. من الأخطاء في قرار الليزكس أنه ما أعطيناهم إشعار قبل سنة. كان معهم حق. نعم معهم حق 1000%، بس اتخذ القرار وانتهينا منه ما في رجعة. لأنه
بالنسبة للمواد المحظورة في سبب لعدم السماح بها. الأولا هي تضر بالخيل نفسها. يعني احنا سواء الليزكس ولا البيوت اللي كان عندنا ومنعناها العام، هذه كلها تخفي ظواهر صحية للجياد عن مرأى الملاك والجمهور. بس المدربين وكل اللي معنيين في القطاع هذا يعرفونها كويس. فما في شك انه كل المواد الممنوع استخدامها، ستيرويدز، كل الاشياء هذه وموجوده هي في الحقيقه ومعروفه لدى الجميع. هذه لابد انه احنا في وسطنا هنا في المملكه العربيه السعوديه نستوعب مدى اهميه الموضوع هذا. هي ليش صعبه على الوسط هنا في المملكه؟ لانها يحتاج لها إعادة نظر في آلية التدريب، في كل شيء، في طريقة التهيئة، حتى في الإنتاج من البداية، في انتقاء الخيل اللي بيشترونها، انتقاء الخيل معك حق فيها. فطبعا الناس يكون عندهم ردة فعل غير إيجابية، لأنه أنت ما حد يحب التغيير. يعني هو يبغاك بس تصلح على طريقته. يعني انت يعني في مثلا فئه هنا في المملكه يقول لك ما نبغى استيراد، خلي كله انتاج، لانه هو اكل عيشه من الانتاج. شفتي كيف؟ فئه محدوده بس في ناس زي كذا، فكانوا غير موافقين على فتح اشواط كثيره للاستيراد والانتاج بنفس الوقت. فالتغيير يحدث مثل هذه الربكه. احنا حنتجاوزها، بل تجاوزناها. الآن المهم لدى كل الوسط، وعلى فكرة ترى مو بس في سباقات الخيل، الحين أنا بحكي لك على مستوى هيئة الفروسية في كل رياضات الفروسية بما فيها التحمل، اللي هو هذا مجال في الحقيقة في نظري أنا الشخصي ينحق التحمل بعدين. أنا ماني مختص في المجال هذا، إلا أنه الملاحظات كبيرة عليه دوليا، وأنا بحكي لك على ضمان استمرارية رياضات الفروسية في العالم تعتمد اعتماد أساسي على مثل هذه الأمور اللي يسموها رعاية الخيل، بيئة الخيل، هورس ويلفير بشكل عام. يدخل فيها استخدام المواد الممنوعة، يدخل فيها استخدام الصوت ترى في السباقات، كل الأشياء. وترى هذه على فكرة حتى جمال الخيل سوف يصلها الدور عالميا، لأنه آلية التدريب قد لا تكون مقبولة، وحتفرض على الجهات الدولية والاتحادات الدولية. لن يكون بوسعها إلا التغيير، لأنه القيادات السياسية حتفرض التغيير هذا، لأنه الرأي العام يتطلب الشيء هذا. فهي جيتنا. فإحنا نبغى نكون أمام، مو متأخرين. ما أنسى منظر هنا صار قبل كم أسبوع هنا في الطائف، حصان أغمى عليه في وسط الميدان أمام الجمهور من التعب، مو لأنه الحصان ما أخذ شيء، لأنه المدرب حقه اتخذ قرار أنه والله الحصان هذا حيدخل في مسافة 2400 وهو حصان تخصصه 1200 ولا 1400، بغى يموت الحصان. يعني فمثل هالإحساس عدم. قال سألته ليش؟ قال لي والله يا بندر ما لقيت شوط أقدر أدخله فيه إلا هذا. يا أخي لا تدخله، دخله بعد بشهر، دخله في الرياض، ما يهم. يعني الأولوية أنه لابد أن يكون عندنا إحساس لهالحيوانات، هالمخلوقات اللي الله سبحانه وتعالى ذكرها في القرآن، وجزء من ثقافتنا. يا أخي لابد أن نتعامل معها معاملة إنسانية، ما يصير نسوي فيها الأشياء هذه. المهم أظن وصلت الفكرة. وصلت وايد وبنتكلم عنها أكيد بعد. بس الحين بخصوص ميادين المناطق بيتم أيضا تطبيق هاي القرار عليهم؟ احنا في قرارات كثيرة جاية للمناطق، بس احنا ما نبغى نكون اللي لا يرحم ولا هم خلي رحمة الله تنزل. يعني ما بيتم تطبيقه. احنا مطبقين كل شيء بالتدريج معهم في كل الميادين، بس مطلوب مننا ان نقوم باشياء لدعم هذه الميادين، دعمها ماليا، دعمها في البنية التحتية، دعمها
في إيجاد مستشفيات بيطرية، رعاية الخيل اللي موجودة هناك، الكفاءات، تدريب، كل الأشياء هذه. فإحنا متأنين في التوجه للمناطق إلى أن تكتمل عندنا المعطيات اللي نحتاجها والدعم المطلوب للملاك والمدربين في هذه الميادين، علشان لما لما يجيهم القرار على الأقل في شيء غير، في شيء معاه، انه يعني اقدر اعطيه كل الدعم اللي هو بيحتاجه، اعطيه الخدمه البيطريه، اعطيه الكفاءات اللي بيحتاجها، اغير له البنيه التحتيه، اساعده ماديا، هذه كلها جايه. المهم في الموضوع هذا ان الموضوع الان في نقاش طويل، تعرف اي شيء فيه فلوس ياخذ وقت. فاحنا اخذ وعطاء مع الاخوان والزملاء في وزاره الماليه، والشهاده لله بيشتغلوا معنا بطريقه انا فوجئت، يعني على كثر ما سمعت، يعني انا جديد للقطاع العام، على كثر ما سمعت على وزاره الماليه وصعوبه التعامل معها، يشهد الله الجماعه اللي انا تعاملت معهم انهم يعني اولا مثقفين فاهمين شغلهم، وساعدونا على ان نقدم شيء يقبل. اوكي حلو. هذه مهمه. عاد نبغى نشوف يجينا اللي نبي ولا لا. بس حنا معنا سلمان بن عبد العزيز وولد سلمان ان شاء الله، فبتجينا ان شاء الله. الحين اهم شيء يعني ميادين المناطق بتطمنون في الوقت الحالي. ما في شيء، لا هم عارفين، يعني انا ما جيتهم باي شيء الى الان. يمكن هاي الموضوع يجرني شوي الى موضوع الاستيراد. حاليا التصنيف مسموح به 85 صح؟ نعم. في توجه انه يفتح التصنيف؟ أنا رغبتي من أول يوم أنه يشيل موضوع القيود هذه. رغبة جريئة ترى. أنا وجهة نظري، بس أنا أسلوبي في العمل أنه في من هم أفهم مني لازم أسمعه. صح. يعني هذا مهم. أنا في نظري أن يا أخي ما هي مشكلتي يا أخي. هذه مشكلة المالك. يعني أنت إذا عندك سباق سيارات، يعني خلينا نقول اللي ما يفهم. إذا في واحد يبغى يجيب فيراري وواحد ثاني يبغى يجيب ونيت وينزله مع الفراري، يا اخي شغله هو اللي شاري الونيت، صح ولا لا؟ صح. انا لي سباق ما يدخل فيه الا الافضل. اللي حيفوز حيدخل سباقاتي، اللي حيكون اداؤه كويس، فهذه حتجبر المالك انه يتجه الاتجاه هذا. لكن وجهة النظر الاخرى بالذات في موضوع الانتاج، اذا انت سمحت بالشيء هذا حيكون عندك كم هائل من الانتاج ما حتدري ايش حتسوي فيه. وبعدين في موضوع رعاية الخيل حيرموها الخيل هذه، كل الخيل هذه اللي حتنتج اللي ما حتقدر تستفيد منها للأسف في فئة محدودة وقليلة، لكن تعاملهم جدا سيء ويرموها تموت من الجوع. ما ف يعني في شقين للقرار، ما في قرار له إيجابيات بدون سلبيات. بالضبط. كل قرار له إيجابيات وسلبيات، والسؤال هل الحفاظ على 85 إيجابياته أكثر من سلبياته، إنه بهالمستوى؟ نعم. هذا اللي طرح علي أنا من قبل المختصين، إنه أنت يا بندر لو قررت إنه تفتح الموجود هذا، هل السلبيات هذه كلها أنت مستعد للتعامل معها لما تجي؟ لأنها حتجي. حصلت الجواب؟ للأسف لا. ورموها علي أنا. لكن هي كل سنة يعاد النظر فيها، كل سنة. وأنا توقعي مع اختلاف البيئة، مع التغييرات اللي أنت شايفتها الآن بتصير، يعني الآن في خيل ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني أعمار السنة والسنتين في المزادات العالمية كلها جايتنا. أنا أعتقد كل سنة عن سنة حتشوفين نقلة ملحوظة في موضوع الخيل المشاركة. حتشوفي المزادات 5-6 سنوات من الآن تكون تضاهي أعظم مزادات العالم اللي هي عندنا. والمزاد على فكرة احنا ما اهتمينا فيه بالقدر اللي المفروض يهتم فيه، وهذا مجال يعني اقتصادي قائم بحد ذاته. بس هي كلها مرتبطة مع بعض، بس ما أقدر ولا عندي الطاقة لا البشرية ولا المالية إني أغير كل شيء في نفس اللحظة. ما يصير. موضوع الاسطبلات، يمكن أنا عندي مليون لقاء على موضوع الاسطبلات. هذه اسطبلات خاصة بالنادي وهن أصحاب القرار فيها. والله مكلفة شوي. أهل الاسطبلات رفعوا السعر. أنا أقول السعر ما له أي مبرر، حتى اللي موجود في النادي هنا مبالغ فيه صراحة.
والله مبالغ، وجهة نظري مبالغ بالسعر. نعم صحيح، الأسعار مبالغ فيها شوي. للنادي مسويها احنا ما نعلم، يعني ما افصح لنا فيها ما ادري، لكن انا اشوفها في وجهة نظري انها ما هي منطقية. أما لو صارت يعني بثلاثة أربعة حسب الموية وحسب هذا كل شيء عندهم، سعرها يعني تو ماتش بصراحة. يعني نحس انها راحة للمالك والمدرب. المالك يدفع 5000 ريال في الشهر ويدفع ربطية حصان 4000 ريال 9000 ريال، ايش المدخول اللي بيدخله مثلا؟ خلينا نتكلم منطقي. هذه من الاشياء اللي يقول لك تعرف النتائج الغير مقصودة، وانا اعترف بالشيء هذا. احنا في البداية ظنينا ان حنزيد الطاقة الاستيعابية. اوكي. اضفنا الطاقة الاستيعابية بس كان لها اثر غير ايجابي في بالذات اسعار الاستبراد اللي في الطائف اللي احنا بنحكي الان. بس في شيء يعني شيء مهم شنو؟ احنا لازم نعرفه. خذي اقتصاديا كم يكلفك لامتلاك خيل، خلينا نقول مستواها فوق ال70، خلينا نقول فوق ال70، لانه اي شيء تحت ال70 يعتبر اشواط جانبيه، ما هو اللي احنا نريد. بس حتى ال70 هانديكاب، يعني ما هي فئويه، يعني انت بتحكي فوق ال100 الليستد، فوق ال105 جروب 3، فوق ال110 جروب 2، فوق ال115 جروب 1. اذا احنا نبغى ننتقل للعالميه، احنا طبعا هذا مجره شمسيه اخرى كمان، ما هو موضوع كوكب اخر، مجره كامله اخرى، ويحتاج لها يعني يحتاج لها عمل، وانا اعتقد 10 سنين 15 سنه ممكن نكون في المستوى هذا. ولكن ارجع واقول الالتزامات او التكلفه في السنين الماضيه للخيل ولامتلاك خيل تستخدم في السباقات مقارنه باي مكان ثاني في العالم، هنا في المملكه العربيه السعوديه كانت يعني زهيده جدا. وهذا السبب اللي مستوى سباقات الخيل عندنا كان متواضع. بس ما تقدر يعني مثل الاسطبل الابيض، يعني هذا الاسطبل الازرق والاسطبل الاحمر. الازرق طبعا اوقف كل عام، لكن لما تيجي تشوفي تكلفتهم هم في انتاج خيل للسباقات في يعني مستوى اخر تماما، غير عن مثلا اللي في المناطق مثلا. فاذا احنا نبغى انه الصناعه، وهذا للاسف هذا الواقع المؤلم، ولا محاله. يعني شوفي عندكم في البحرين تكلفه السباقات اعلى من عندنا في المملكه. روحي لاي واحد، المدربين صح. الاسطبلات، العلف، كل شيء اعلى صح. اذا انت تبغى مستوى افضل حيطلع السعر. إذا إحنا حنبني مثل الإيواء اللي بنيناها هنا في ميدان الطائف، ما حقدر أستخدم نفس الأسعار اللي برا. المشكلة إيش كانت؟ إنه الطاقة الاستيعابية محدودة جدا، ولذلك استغلوا المؤجرين اللي في الخارج هذا الوضع هذا، وضروا الملاك حقيقة بطريقة، وهذه أعترف لك أنه خطأ غير مقصود، لكن هذه من الأشياء اللي ما فيها رجعة. بس شلون ممكن يعني يتم معالجته؟ ولا هو خلاص جديد؟ لا، أنا أعتقد بزيادة العرض، وهذا اللي احنا جايينكم فيها السنة الجاية، لما أقول لك أنه حيتغير الطائف لاستقطاب الخيل الإقليمية. أنا أعتقد برفع العرض، وما في شك أنه نحاول أنه العرض اللي على الأقل احنا بنقدمه ما يكون يسهم في رفع الأسعار إضافة لما هو الآن. أوكي. بما أن احنا نتكلم عن الاسطبلات، شنو بيصير بخصوص اسطبلات الجنادرية؟ الحين أصحابها يعني قاعدين هذه صدر فيها قرار، حاطين يدهم على قلبهم. ما فيها، كلها شفافية. في قرار من قبل 4 سنوات بإخلاء الجنادرية. تنفيذ القرار هذا يتوقف حينما نعطى الموارد المالية المطلوبة للبنى التحتية والاسطبلات الجديدة. لما تجينا هذه كلهم حيطلعوا، إلى أن تأتي أو يصير فيها قرار، وهذا في أخذ وعطاء مع وزارة المالية ووزارة الإسكان، لأنه نقل
الاشراف على الجنادريه الى وزاره الاسكان. اوكي. فالحين في كثير ناس يطلبون مننا ان نجي نتدخل إيه؟ نظاما ما يحق لنا نتدخل. لما يتم خلاص اخلاء هاي الاسطبلات من قبل وزاره الاسكان، هذولين الملاك او المدربين وين بيروحون؟ هل النادي بيساعدهم في شيء ولا النادي ما في يده شيء اصلا؟ ما حيخلى احد ولا احد حيتحرك الا لما يكون في بديل. أوكي. ما يمكن. هم يعرفون هاي المعلومه؟ طبعا يعرفوها، انا بقولها من لي سنتين الحين وانا بقول نفس الكلام انه لا كلهم يعرفون. والله شو اسوي؟ يعني ما في الا اوقف اذن يعني. بس انا تصريحاتي كلها بالطريقه هذه، كلامي مع الاخوان والزملاء كلها ما يمكن انه يصير في اي نقل لاي كائن من كان في الجنادريه الا لما يكون موفر له البديل. ما يمكن المكان او بنى تحتيه، يعني حيكون له الخيار، يا اما هو ياخذ موقع ويعيد بناءه او يجي يدخل حصانه في اسطبلات يتشارك مع مدربين، يصير المدربين يشرفوا على اسطبلات معينه، واذا تبغى مدرب معين مثلا اذا تبي مثلا برزيق، اذا تبي اي واحد بندر، اذا تبي اسمي هذا او اذا اي من الاخوان اللي بيدربون حيكون لهم هم يقدروا. وهذه على فكره من الاشياء التغييرات اللي حتصير ان شاء الله، اللي حتكون في صالح المدربين لانها حتكون صناعه لهم، والمدربين الناجحين حيكون في طلب كبير عليهم من قبل الملاك، وحيكون عندهم المقدره يكون لهم اسطبلاتهم، يكون لهم اماكنهم، واحنا بنهيئ لهم اماكن في البدايه انه تعالوا استاجروا هذه كلها، خذوها لكم انتم، وانت تعيد تاجيرها على الملاك، ولا في احد مجبر عليك. يبقى بس معضله واحده، وهذه بتصير بيننا وبين وزاره الماليه، انه كل الناس اللي تكلفوا وصرفوا، لانه الناس اللي في الجنادريه ما جو تهكموا ولا جو عشوائيا، وجهوا من قبل الدوله انهم يروحوا الجنادريه ويبنوا هناك. فجوا وبنوا واستثمروا. صح. يعني مين حيعوض استثمارهم؟ الجواب عند وزير الماليه. انا وياه ان شاء الله بنصل الى حل في الموضوع هذا ان شاء الله. موضوع التثبيت، تعتقد انه هو يحتاج اعاده نظر ولا؟ ما في شك، ما في شك. التثبيت صار، شوف في الاخ صالح الحمادي، انا جيت انا وصالح في نفس الوقت، وهو تولى اداره النادي لمده سنه. شال التثبيت. ما تتخيلوا التضجر اللي جاني من المنتجين والملاك العاديين، قالوا هلكتونا. هذه الاشياء الايجابيه اللي لها عواقب سلبيه. ليش؟ التثبيت كان يشجع الاسطبلات الكبيره على الشراء، فكانوا يشتروا من المنتجين والملاك، يعني يجي واحد حصانه يفوز يروح حصانه. ليش؟ لان هذول يبون، عندهم فراغات. لما شلنا التثبيت اسطبلات بعينها اعرفها بطلت تشتري، وانضرب السوق كله وزعلوا علي، قالوا كيف وكيف وكيف وكيف. انا الموضوع هذا بين يدي الامير عبد الله بن خالد. تعرف اللي يقول لك حط بينك وبين النار مطوع، انا احط بيني وبين اهل الخير عبد الله بن خالد، الله يعينه، ترى بيدخل الجنه الرجل هذا مما جاه مني انا، لاني انا احطه دائما كل الشكاوي ارسلها له. شوفي مع انه هو في النمسا بس على اي حال الموضوع انا اتركه للاخوان انهم يعطوني فيها مقترح. ما ابغى استعجل في الموضوع هذا عشان ما يرجع نفس المشاكل. انا شخصيا ما تنتظر دراسه ولا تنتظر شنو؟ لان من مبدا انتظر راي، وانتظر انهم يشاورون وسط سباقات الخيل. اذا كانت الاغلبيه بينقسمون وسط الخيل، بس نتوقف القسمه وين؟ هل هم 90 ضد 10 ولا 50-50؟ نبغى نشوف، لاني ما ابغى اسوي شيء يضعف المزادات ويضعف حركه الشراء والبيع. أنا ماني مقتنع حقيقة أنها لها آثار سلبية شخصيا، بس خليهم يخلصوا شغلهم وخليهم يرجعوا لي برأيي بهذا الموضوع. أنا أعتقد هي مسألة وقت، هي راحت سنة واحدة ورجعت ثاني مرة. أنا أعتقد هي مسألة وقت قبل ما تروح. أوكي. بما أن احنا قاعدين نعيد النظر، استبعاد الخيل اللي ما تكون في الميزان خلال 4 مشاركات، قرار بيستمر؟ برضو الموضوع هذا، شوفي أنا ما حدخل بأمور فنية لأني ما يحق لي في الحقيقة أنه أكلف ناس
بعمل معين ويطلعوا بمقترحات معينه واجي انا في التلفزيون امامك واقول لك ايه ولا لا، يكون قرار محسوم. خليني اشوف اي شيء فني حتساليني هذا جوابي لك، انه لما تصدر الانظمه حتشوفي. وعلى فكره احنا عندنا طلبت من الاخوان انه يكون عندنا تاريخين في السنه كل 6 شهور اعاده نظر في كل الانظمه، إعادة نظر في كل الانظمه والقوانين، الاشياء اللي نحتاج الى تعديل فيها، لانه في اشياء بتتغير دوليا بناء على الاتحاد الدولي لسباقات الخيل، وفي اشياء من مصلحتنا انه نعمل فيها بعض التغييرات. فحيكون عندنا مراجعه مرتين في السنه، بدل ما يكون الموضوع عشوائي وقرارات زي كذا. وحينما يتخذ قرارات حيعطى الوسط نفسه، وسط سباقات الخيل، فرصه كافيه اشهر انه يقال له انه ترى بعد 4 شهور بعد 5 شهور هذا اللي حيطبق. اعرف موضوع فني وما تبي يعني تتدخل فيه، بس ابي رايك الشخصي فيه على اقل تقدير. انا بجاوب بالطريقه هذه. برنامجنا حتشوفينه في السنوات القادمه يكيف بطريقه انه الخيل تتاهل لاشواط معينه وهكذا. فبناء على الاداء حيكون في مكان لكل المستويات. حجم الجوائز حتكون متماشيه مع أهمية الشوط والسبق. فموضوع الاستبعاد ما حيكون بمعنى استبعاد، بس حتكون السباقات والأشواط المتاحة للخيل اللي أدائها متذبذب أو منخفض محدودة. هو هاي القرار تم أخذه علشان يحل مشكلة موجودة وخلق مشكلة ثانية. بس أنا يعني ما أدري، أنا مع القرار الصراحة، ما بيغيرونه. خلاص 4 مشاركات كفايه. هي ما حتكون يعني 4 مشاركات وروح، استبعاد للموسم القادم، صح؟ انا اعتقد انه عدد الاشواط وزيادتها حتتيح فرصه لمثل هالخيل هذه انه ما يستبعد نهائيا، بس حيلقى اشواط ناسبه. أوكي. بالضبط. ومن خلال هالاشواط لو اعاد تهيئه الحصان ولا الفرس اللي تم يعني نزول مستواه، ممكن تعرفي ممكن يغير مدرب، ممكن يغير آلية. في خيل سنتين ما تعمل كويس تبدا تطلع في 3 سنوات وفي 4 سنوات تصل للقمه، في خيل سنتين في قمتها وبعدين في نزول مستمر. فهي على حسب نوعيه الخيل وحسب تركيبتها وعلى حسب بيئتها. البيئه بعض الاحيان ينباع الحصان من شخص الى اخر، ومع الشخص الاخر يجد حياه اخرى. فبمجرد ما يزيد عدد الاشواط شبه سيلغى هاي القانون. انا اعتقد زياده عدد الاشواط حتحل المشكله هذه. يعني انت انا ما يعني حيجيك يوم حيكون عندنا 4-5 ايام سباقات في الاسبوع. ما شاء الله. جايتك هذه ما فيها ثنتين. حجم الانتاج اللي قاعد بيصير، عدد الناس اللي جايينك، فتحه اقليميا. حنحتاج انا اظن في خلال 3 سنوات انه الموسم القادم في الرياض في 3 ايام سباق. أنا أظن في ظرف 2 على حد أقصى حيكون 4 أيام عندي سباقات، وحيكون موسم الطائف يتداخل مع موسم الرياض، يعني حيكون موسم الطائف مستمر قائم وموسم الرياض يبدأ. ما شاء الله. بخصوص رخص التدريب، يمكن لاحظنا في الفترة اللي طافت أنه في زيادة في عدد المدربين اللي حصلوا على رخص التدريب، وهاي الشيء بحكم التسهيلات، إذا أنا أقدر أقول عنها تسهيلات. أبي أعرف هاي الأشياء ليش صارت وبأي غرض؟ أنا بالنسبة لي كمنظم ومشغل في المجال هذا، كل ما زاد عدد المشتركين في المنظومة اللي أنا فيها كل ما أنا حستفيد. تتناسب مع توجه الدولة في رفع المردود الاقتصادي في المجال هذا، حتتسبب في خلق وظائف إضافية، فهي تتماشى مع كل توجهات الدولة اللي احنا بنطبقها في مجالنا. واحنا الآن بنعمل مع الإخوة في دول الخليج أنه يعني أنا لا أستغرب في يوم من الأيام أنه نصل إلى اتفاق، وقريب يعني أنا ما أحكي سنين، أنا أحكي في غضون سنة، أن نجد آلية للمدربين في دول الخليج أنهم يستطيعوا أنهم ينتقلوا من دولة لدولة أو يكون لهم
عمل في أكثر من دولة بتوحيد المقاييس اللي احنا بنستخدمها لتأهيل المدربين والاعتراف بشهادات الآخر، طالما أن الدولة داخل منظومة الاتحاد الدولي لسباقات الخيل ومعترف فيها. أنا سألتك هاي السؤال تحديداً لأن بمجرد ما يكون في هالنوع من التسهيلات بيزيد عدد المدربين، وهاي الشيء طبيعي بياخذ منحى إيجابي بلا شك، ولكنه أيضاً بيفتح مجال للمدربين اللي يكونون واجهة لمدربين آخرين بحكم أخطائهم، وهاي الشيء أنا وأنت نعرف أنه هو يصير. نعم. ففقط لهذا السبب سألت هاي السؤال. لا أنا أعتقد يعني حتى كل ما رخص التدريب تكون مقننة أكثر، كل ما هاي الشيء شوي يصير في التحكم فيه أكثر. بس ما فيها بس. وبغض النظر عن ليش الأمير ما حب يجاوب، بس السؤال يكفيني حد هاللحظة، والواقع اللي يقول إنه صح، وهالموضوع راح يظل في بالي، ولا تظنون إنه آخر مرة ينفتح. أعرف سموك تتابع السباقات عن قرب وتفاصيل السباقات عن قرب، يهمني أعرف راضي عن عمل أو عن قرارات لجنة السباق؟